المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أيها الأحبة، معاشر الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام العطرة. السلام عليكم ورحمة الله. في هذه الليلة المباركة نستضيف شيخنا الفاضل الشيخ محمد شلابي حفظه الله تعالى ليلقي على مسامعنا أول محاضرة من سلسلة محاضرات طيلة شهر كامل إن شاء الله تعالى، وذلك مرة واحدة في الأسبوع، والتي سيقوم فيها الشيخ بشرح المنظومة الحائية في السنة نظم الإمام أبي بكر بن أبي داود السجستاني رحمه الله تعالى. فالله نسأل أن يوفق الشيخ ويسدد أقواله ويثبته بالقول الثابت، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، هذه قصيدة لعالم من كبار علماء المسلمين، ألا وهو ابن أبي داود. أبو داود صاحب السنن المعروف عندكم، هذا ابنه، وسنعرج بإذن ربنا على ذكر نبذة من حياته بإذن الله تعالى، بعد أن يقرأ على مسامعنا الأخ الفاضل هذه القصيدة التي نريد إن شاء الله تعالى أن نشرحها، وتسمى بالحائية. لماذا الحائية؟ لأنها تنتهي بالحاء، وستلاحظون لما تقرؤون كل بيت ينتهي بالحاء في آخره، ولهذا مثلا إذا كانت تنتهي بالتاء تسمى التائية كتائية شيخ الإسلام، أو بالنون النونية كنونية ابن القيم، وهكذا إن شاء الله تعالى. تفضل. يقول الشيخ في قصيدته: تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تكن بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح، وقل غير مخلوق كلام مليكنا بذلك دان الأتقياء وأفصحوا، ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا، ولا تقل القرآن خلق قرانه فإن كلام الله باللفظ يوضح، وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح، وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح، وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه كثير عن مقال محمد وقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح، وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح، وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح، إلى طبق الدنيا يمن بفضله
فتفرج أبواب السماء وتفتح. يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستملك خيرا ورزقا فيمنح. روى ذاك قوم لا يرد حديثهم ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا. وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدما ثم عثمان الأرجح. ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح. وإنهم الرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس في الخلد تسرح. سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. وسبطي رسول الله وابن خديجة وفاطمة ذات النقاء تبحبح. وعائشة أم المؤمنين وخالنا معاوية أكرم به ثم امنح. وأنصاره والمهاجرون ديارهم بنصرتهم عن كية النار زحزحوا. ومن بعدهم فالتابعون لحسن مآخذ وأفعالهم قولا وفعلا فأفلحوا. ومالك والثوري ثم أخوهم أبو عمرو الأوزاعي ذاك المسبح. ومن بعدهم فالشافعي وأحمد إماما هدى من يتبع الحق ينصح. أولئك قوم قد عفى الله عنهم فأحببهم فإنك تفرح. وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجرح. فقد نطق الوحي المبين بفضلهم وفي الفتح آي للصحابة تمدح. وبالقدر المقدور أيقن فإنه دعامة عقد الدين والدين أفيح. ولا تنكرا جهلا نكيرا ومنكرا ولا الحوض والميزان إنك تنصح. وقد يخرج الله العظيم وقل يخرج. قلت وقد وقل يخرج الله. وقل يخرج الله العظيم بفضله من النار أجسادا من الفحم تطرح. على النهر في الفردوس تحيا بمائه كحبة حمل السيل إذا جاء يطفح. وإن رسول الله للخلق شافع وقل في عذاب القبر حق موضح. ولا تكفرن أهل الصلاة وإن عصوا فكلهم يعصي وذو العرش يصفح. ولا تعتقد رأي الخوارج إنه مقال لمن يهواه يردي ويفصح. يفضح فكلهم يعصي وذو العرش يفضح. ولا تعتقد رأي الخوارج إنه مقال لمن يهواه يردي ويفضح. ولا تكن مرجيا لعوبا بدينه ألا إنما المرجي بالدين يمزح. وقل إنما الإيمان قول ونية وفعل على قول النبي مصبح. وينقص طورا بالمعاصي وتارة بطاعته يمنى وفي الفوز يرجح. ودع عنك آراء الرجال وقولهم فقول رسول الله أزكى وأشرح. ولا تكن من قوم تلهوا بدينهم فتطعن في أهل الحديث وتقدح. إذا ما اعتقدت الدهر يا صاح هذه فأنت على خير تبيت وتصبح. جزاك الله خيرا. من الممكن إن شاء الله تعالى أن تكون بعض الأسئلة بعد أن نتم إن شاء الله تعالى الدرس بشرط أن تكون مقيدة بموضوع اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى. إذن هذه ترجمة موجزة للناظم ابن أبي داود. اسمه ونسبه وكنيته هو الإمام العلامة الحافظ شيخ بغداد عبد الله بن الإمام أبي داود سليمان بن الأشعث. إذن صاحب سنن أبو داود صاحب سنن هذا ابنه واسمه أبو بكر. نعم. ولد الإمام أبو بكر ابن أبي داود
بسجستان في سنة 30 و200، في سنة 30 و200. نشأته وطلبه للعلم، سافر به أبوه وهو صغير من سجستان يطوف به شرقا وغربا بخراسان وأصبهان وبغداد والكوفة ومكة والمدينة والشام ومصر وغيرها، يسمع ويكتب. واستوطن ببغداد، وكان أول شيخ سمع منه محمد بن أسلم الطوسي، وسر أبوه بذلك لجلالة محمد بن أسلم. وكان رحمه الله تعالى ذا همة عالية منذ صغره في التحصيل والطلب. ومن دلائل هذه الهمة قوله عليه رحمة الله قال: دخلت الكوفة ومعي درهم واحد فأخذت به 30 مدة باقلاء مثل الفول، فكنت آكل منه وأكتب عن أبي سعيد الأشج، فما فرغ الباقلاء حتى كتبت عنه 30,000 حديث ما بين مقطوع ومرسل. بعض شيوخه روى عن أبيه، أبي داود صاحب السنن، إذن روى عن أبيه وأحمد بن صالح ومحمد بن بشار وعمر بن عثمان الحمصي وإسحاق الكوزج وعمر بن علي الفلاس ومحمد بن يحيى الذهلي. بعض تلاميذته حدث عن خلق كثيرين منهم ابن حبان، حدث عن ابن حبان صاحب الصحيح، وأيضا عن أبي حسن الدارقطني وأبي حفص بن شاهين وأبي أحمد الحاكم وابن بطة صاحب الإبانة وغيرهم كثير. مكانته العلمية وثناء العلماء عليه. قال الحافظ أبو محمد الخلال عليه رحمة الله: كان ابن أبي داود إمام أهل العراق، كان إمام أهل العراق، وكان من نصب له السلطان المنبر. السلطان آنذاك إذا كان هو الذي ينصب لك المنبر فليس ذلك إلا لأنك بلغت منزلة عالية جدا في العلم. قال: وقد كان في وقته بالعراق أسند منه، كان من علماء من هو أسند منه، لكن لم يبلغوا في الآلة والإتقان ما بلغ هو على رحمة الله. وقال الخطيب البغدادي على رحمة الله قال: كان فقيها عالما حافظا وقال الذهبي على رحمة الله: كان من بحور العلم بحيث إن بعضهم فضله على أبيه، حتى إن بعضهم فضله على أبيه صاحب السنن. وقال أيضا: كان أبو بكر من الحفاظ المبرزين ما هو بدون أبيه، صنف التصانيف وانتهت إليه رئاسة الحنابلة ببغداد. وقال أيضا: والرجل من كبار علماء المسلمين ومن أوثق الحفاظ. عقيدته كان عليه رحمة الله كان على عقيدة السلف أصحاب الحديث، وليس أدل على ذلك من منظومته الحائية هذه، فإنه قرر فيها على وجازتها مجمل الاعتقاد على طريقة أهل السنة والجماعة. وقد ثبت عنه أنه قال عقب هذه المنظومة قال: هذا قولي وقول أبي وقول شيوخنا، وهذا قول العلماء ممن لم نرهم كما بلغنا عنهم، فمن قال علي غير ذلك فقد كذب. وهي منظومة عظيمة في تقرير المعتقد الحق الذي كان عليه أهل السنة والجماعة، تدل على مكانة ناظمها وسعة باعه وحسن معتقده وطيب نصحه. وعلى كل فإمامة ناظمها ومكانته معروفة لدى أهل العلم، فهو من أئمة السلف وأوعية السنة وحفاظ الحديث ودعاة الحق والهدى.
متفق على إمامته وفضله. مؤلفاته وصفه الذهبي رحمه الله بأنه صاحب التصانيف، فمن جملة تلك التصانيف السنن والبعث والمصاحف وشريعة المقاري والناسخ والمنسوخ. وفاته عليه رحمة الله توفي رحمه الله تعالى ببغداد في شهر ذي الحجة سنة 16 و300 عن 87 عاما، وقيل صلى عليه زهاء 300,000 إنسان صلوا عليه وأكثر. وخلف 3 بنين، عبد الله ومحمدا وأبا معمر عبيد الله، و5 بنات رحمه الله تعالى وغفر له ولجميع أئمة المسلمين. نعم تفضل. إذن في هذا الدرس بإذن الله تعالى سنشرح بإذن الله تعالى البيت الأول والثاني بإذن الله تعالى. تفضل. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. قول المتن: تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. بدأ الناظم كما تلاحظون هذه المنظومة قبل الكلام في أصول الاعتقاد وفي تقرير مسائلها، وهي هذه المنظومة في الاعتقاد، لكن لم يبدأ بالكلام في الاعتقاد في الجنة وفي النار وفي الحوض أو في الميزان أو في رؤية الله عز وجل أو إنما قال تمسك بحبل الله واتبع الهدى. فكأنه عليه رحمة الله يريد، وهذه عادة درج عليها السلف قديما إلى زمننا هذه، إذا ألفوا ماذا يقصدون أن يبدأوا كتبهم ومؤلفاتهم بماذا؟ بأن يعني يدفعوا القارئ إلى ماذا؟ إلى أن يحدد مصدر التلقي، لأن أهم ما عند الإنسان إذا أراد أن يدرس شيئا أن يحدد ما هو مصدر التلقي. إذن من أين أريد أنا أن يعني أتلقى مثلا ديني أو أتلقى يعني فنا ما معينا، ما هي المصادر التي سوف أنهل منها بإذن الله تعالى؟ فهو حدد قال تمسك بحبل الله واتبع الهدى. سنرى أن حبل الله هو القرآن والهدى هي السنة. حدد المؤلف رحمه الله أن مصدر التلقي ينبغي أن يكون الكتاب والسنة. لماذا؟ لأن الإنسان إذا كان مصدره للتلقي الكتاب والسنة يحدث أمران. الأمر الأول يصبح في غنى عما سوى الكتاب والسنة. لماذا؟ لأن الإنسان الذي معه الكتاب والسنة معه علوم القرآن وأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم الصحيحة المحكمة، فهو لا يحتاج إلى شيء آخر في دينه. وهل الدين إلا قال الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فيصبح مع هذا الكتاب والسنة عنده يعني شيئا يعني منغص، يصبح شيئا فيه كدر، شيئا ليس بصافي. لماذا؟ لأنه الآن ينهل من الكتاب والسنة من المنبع الصافي والمعين النقي. إذن هذا هو يعني الهدف الأول من تحديد مصدر التلقي، لا سيما إذا علمت أن يعني مصدر التلقي عند الأوائل وعند كل مسلم ينبغي أن يكون ماذا؟ الكتاب والسنة. ثانيا ماذا نستخرج يعني كفائدة من ذلك؟ الفائدة الثانية هو أن الإنسان إذا حدد مصدر التلقي، الآن لنأخذ العكس، لو أن الإنسان لا يحدد مثلا مصدر التلقي ثم يأتي بشيء ويحدث أن هذا الشيء الذي أتى به كان موافقا مثلا للشريعة، مع هذا
لا نقول عنه إنه سلك يعني مسلك الأولين. أعطي مثالا لذلك أو بعض الأمثلة. يقول الله عز وجل: وأتوا البيوت من أبوابها، وأتوا البيوت من أبوابها. لو أن إنسانا مثلا رأى والعياذ بالله رجلا مع يعني امرأتين يعني يفعلان في الفاحشة، فهو بالنسبة إليه رآهما يزنيان فقال قد زانيا، فهذا حكى شيئا يعني وقع في الحقيقة. صح أنه رأى يعني رجلا مع امرأتين يزنيان، لكن عند الله سبحانه وتعالى هو ماذا؟ قال الله عز وجل: فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. هو في نفس الوقت صادق لأنه رأى بعينيه، لكن لم يأتي المسألة من بابها. كان المفروض عليه إما أن يسكت أو أن يأتي ب4 شهداء. طالما تكلم ولم يأتي المسألة من بابها من غير أن يأتي ب4 شهداء، فهو وإن كان رآهما يزنيان فإنه يستحق جلد ماذا؟ المفتري 80 جلدة. لماذا؟ لأنه لم يأتي يعني المسألة من بابها. لو أن مثلا هذا مثال، ولهذا أحذر أبنائي ونفسي أيضا من أن يعني ترى أحدا جالسا مع امرأة مثلا أو عانقها أو قبلها أو يفعل أشياء أخرى ثم تقول يعني فلان زان أو فلان زانية، يعني زان الفعل، فلان زان أو فلان زانية، واحذر فلان رأيته يزني أو كذا، وأنت تعلم أنك لا تستطيع أن تأتي ب3 شهداء آخرين، فإن هذه جريمة يعني عظمى. فالمفروض أن تسكت أو أن تقول رأيت شيئا مثلا منكرا لا يعجب وهكذا، لكن أن تقول زان يشترط أن تأتي ب3 شهود، وكل واحد سيطلب القاضي أن يفصل كل واحد في غرفة ويسأله: أنت ماذا رأيت؟ ماذا رأيت؟ كل واحد على حدة، وكل واحد لابد أن يذكر نفس الوصف. رأيته مثلا عريانا أو يلبس كذا وكذا، ورأيت عضوه للرجل داخل عضو المرأة، وهذا صعب جدا. ولهذا قال شيخ الإسلام قال: منذ عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى زمننا، شيخ الإسلام يتكلم يقول إلى زمننا لم يحدث أن ثبت يعني أحد يعني استطاع أن يأتي يعني بشهداء على الزنا. قال إلى زمننا هذا أبدا لم يأتي إنسان وقال عندي 3 شهود أنا فلان زان وفلانة زانت. صعب جدا جدا. والحمد لله الإسلام يريد أن يصون أعراض المسلمين. تتكلم تجلد، تريد أن تتكلم أتي ب3 شهداء آخرين يذكرون كل التفاصيل بحيث لا تختلفون في مسألة واحدة، وهذا صعب جدا. المهم أريد أن أقول هذا هو صادق، قال رأيتهم في الحقيقة رآهما يزنيان، لكن لما لم يأتي المسألة من بابها لا يجوز له أن يتكلم. ولو أن أحدا مثلا طلب منه أن يفسر آية وهو لا يعلم تفسيرها ففسرها بما يعتقد أنه صحيح بهواه، ثم راجع إلى التفسير تفسير ابن كثير مثلا فقال الحمد لله وافق يعني قولي التفسير، فهو آثم. لماذا؟ لأنه لم يأتي المسألة من بابها. كان المفروض أن يقول لا أدري لا أعلم، أو يذهب ينظر ثم يجيب. لماذا ذكرت هذا؟ نحن نتكلم عن يعني الإنسان يحدد المصدر. انظر حتى تفهم جيدا. لو سألت أحدا من الناس فقلت له أين الله سبحانه وتعالى، فقال لك هو مستوٍ على العرش، قلت أنت الحمد لله إنه إن شاء الله تعالى من أتباع السلف. لكن خطر ببالك فقلت من أين لك هذا؟ كيف علمت أن الله سبحانه وتعالى في السماء مستوٍ على عرشه؟ قال لك قرأته في كتاب لأفلاطون. انظر، إذن مصدر التلقي هنا هو كتاب لأفلاطون، والمأخوذ منه يوافق الشريعة أن الله مستوٍ على العرش.
لكن الذي قال هذا الكلام لا يحكم عليه بأنه من السلفيين أو أتباع السلف، مع أنه وافق، لكن لم يأتي شيئا من بابه. كان المطلوب أن يأتي بالمصدر بالكتاب والسنة ثم يقول إن الله سبحانه وتعالى مستوٍ على عرشه. إذن لا يكفي. إذن هذا هو الذي يقصد هنا المؤلف، يعني أن تحدد مصدر التلقي، وإلا حتى إن وافقت الحق لكن لم يكن أصله يعني المطلوب فهذا لا يقبل منك. أعطي مثالا آخر، قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: القضاة ثلاثة، واحد في الجنة واثنان في النار. الذي في الجنة الذي عرف الحق وحكم به، والذي في النار الأول علم الحق ولم يحكم به، حاد عنه وجار على الناس. إذن هذا علم الحق وجار على الناس. والثاني الذي في النار لم يعلم الحق فحكم الناس بهواه. الشاهد هذا الذي لم يعلم الحق، القاضي الثالث لم يعلم الحق حكم بهواه. من الممكن أن يحكم بالحق، من الممكن أن يجلس هكذا فيقال: يا فلان ماذا فعلت؟ قل: سرقت شيئا من ذهب مثلا أكثر من 4 دينار. يقول: اقطعوا يده، اقطعوا يده. هذا حكم بماذا؟ حكم بهواه، لكن وافق الحق. شريعة تقطع اليد في أكثر من 4 دينار، لكن قال عليه الصلاة والسلام هو في النار. قضاة 2 في النار، منهم هذا. لماذا؟ لم يعلم الحق فحكم بهواه. والذي يحكم بهواه من الممكن أن يوافق الحق، يقول: اقطعوا يده، فقد وافق الحق، لكن هو في النار والعياذ بالله. لماذا؟ لكن لو قال الله تعالى: السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسب نكالا من الله والله عزيز حكيم، هذا يكون مأجورا بإذن الله تعالى، قاضي مأجور. أما أنه يحكم بهواه يرحمك الله ولو يوافق الحق لا يكون يعني كلامه مقبولا أو حكمه يعني مرتضيا أيضا. وأهل السنة مصدرهم في التلقي هو الكتاب والسنة، به يأخذون وعنه يتلقون، وعلى الكتاب والسنة يعولون، لا يحيدون عنهما قيد أنملة، بل هم كما قال الأوزاعي عليه رحمة الله قال: ندور مع الكتاب والسنة حيث دار. نحن ندور مع الكتاب والسنة حيث دار. يقول شيخ الإسلام عليه رحمة الله: ليس الاعتقاد لي ولا لمن هو أكبر مني، الاعتقاد لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم. ولهذا نجد كتب أهل السنة تبدأ دائما أو أغلبها بتحديد المصدر قبل ذكر الاعتقاد وبسط أدلته. دائما يحددون أولا المصدر، وهذا له دليل أيضا من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنه كان في كل جمعة في خطبته يقول: أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وفي رواية خير الهدى. وهذا كان يداوم عليه كل جمعة، كل جمعة كان يقول: أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، كتاب والسنة. إذن يحدد يعني المصادر. قوله تمسك قال: بحبل الله واتبع الهدى. التمسك في اللغة الأخذ بالشيء والاعتصام به، كما قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى: والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. تمسك بحبل الله، للعلماء في حبل الله أقوال كثيرة، من أهم ما يذكرون أن حبل الله عز وجل هو القرآن، وهذا هو قصد الناظم هنا لما قال تمسك بحبل الله، يقصد تمسك بالقرآن. والدليل ما هو الدليل؟ لأنه قال:
واتبع الهدى، والهدى هي السنة. إذن ذكر السنة يعني كقاسما للقرآن، لأنه ذكر شيئا ثم قال اتبع السنة. إذن فهمنا أنه أراد بالحبل أراد القرآن لأنه ذكر السنة بعده. والناظم هنا يخاطب السنية ويقول له: ليكن مرجعك دائما وأبدا كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قال: تمسك بحبل الله واتبع الهدى. والهدى يطلق في الكتاب والسنة على أمرين. أولا التوفيق والإلهام، وثانيا الدلالة والبيان والإرشاد. الهدى في الكتاب والسنة يطلق على أمرين: تارة على التوفيق والإلهام، وتارة على الدلالة والبيان والإرشاد. نذكر الآن من الصف الأول بعض الآيات التي فيها كلمة هدى، لكن تدل على ماذا؟ على التوفيق والإلهام من عند الله عز وجل. قال تعالى: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. إذن هنا الهداية يقصد بها التوفيق من الله سبحانه وتعالى. يا محمد لا تهدي أنت من أحببت أنت. ويخاطب في عمه الذي مات كافرا، يقول له: والله لو تحرص ما تحرص لا تستطيع أن تهديه أو أن تهدي عمك أو أن تهدي أحد من الناس. لماذا؟ ليس لك من الأمر شيء، كما قال الله عز وجل. وقال الله عز وجل: ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. ليس عليك هداهم، وقال: من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ونحن نقول في سورة الفاتحة: اهدنا الصراط المستقيم. المقصود هنا بالهداية والهدى ليس يعني أرنا الطريق، لكن يعني التوفيق. نعم، التوفيق. إذن كل الآيات هنا في معنى التوفيق. أما من النوع الثاني يعني هداية الدلالة يعني والتبيان أيضا والهدى. قال: وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العامى على الهدى. وأما ثمود فهديناهم. ثمود تعلمون أنهم كانوا من أطهر الناس، فرعون وثمود. كيف قال الله تعالى: وأما ثمود فهديناهم؟ إذن الهداية هنا هداية بيان. نعم، بينا لهم الطريق، وليس هداية توفيق. لا، هديناهم. ثمود الله سبحانه وتعالى هذا ثمود وهذا فرعون وهذا قارون وهذا أراهم الطريق. نعم، وبين لهم. لكن قال تعالى: فاستحبوا العامى على الهدى. فاستحبوا العامى على الهدى. وقال الله عز وجل أيضا: وهديناه النجدين. هديناه الهداية، هديناه النجدين يعني طريقين، بينا له الطريقين. وهذه الهداية التي تكون للدلالة نعم تكون أيضا للأنبياء والصالحين وغيرهم. قال عز وجل: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. يا محمد إنك لتهدي، تبين وتدل الناس على الصراط المستقيم، إنك لتهدي. وقال تعالى: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا. وجعلنا منهم أئمة، الناس لغير الأنبياء، جعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا يتقون، لما صبروا وكانوا يوقنون. عفوا. وقال الإمام الصفاريني على رحمة الله، نقل عن شيخ الإسلام ابن القيم رحمه الله تعالى في كتابه بدائع الفوائد، قال: الهداية 4 أنواع. الهداية 4 أنواع. الأولى الهداية العامة المشتركة بين الخلق، وهي المذكورة في قوله تعالى: الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. إذن فيه 4 أنواع من الهدايات. الهداية الأولى الهداية العامة. الله عز وجل لما خلق المخلوقات بما فيهم الجن والإنس والحيوانات والحشرات كل مخلوق هداه. قال الله عز وجل: الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
فمثلا أعطى كل شيء صورته التي يتميز بها عن غيره. نعم. وأعطى كل عضو شكله وهيئته، وأعطى كل موجود خلقه المختص به. وهذه الهداية تعم حتى الحيوانات. نعم، حيث هداها الله عز وجل إلى جلب ما ينفعها ودفع ما يضرها. وكذلك لكل عضو له هداية تليق به. فالرجلان مثلا للمشي، واللسان للكلام، والعين لكشف المرئيات. وكذا الله عز وجل هذا الزوجين من كل حيوان إلى الازدواج والتناسل وتربية الولد، وهذا الولد إلى التقام الثدي عند وضعه من أمه. سبحان الله العظيم، كيف هذا الجنين، هذا الصبي هذا إذا خرج يعني من بطن أمه يبكي. أولا يبكي، ويبكي تعلمون لماذا؟ للحديث الصحيح أنه ما من مولود إلا وإذا ولد ضربه الشيطان يعني بإصبعه، كما في الحديث الصحيح في جنبه، قال إلا عيسى بن مريم. ولهذا يصرخ. نحن ندهش، لماذا ما سمعنا أبدا أن صبي خرج من بطن أمه يضحك؟ أبدا، دائما يبكي. لماذا؟ بس يخرج يضربه الشيطان كأنه يقول ستكون لي بإذن الله، أو سيكون لي نصيب يعني فيك، يعني أتحكم فيك أو كذا من هذا القبيل. المهم، فإذا خرج من بطن أمه أول شيء يبحث عن ثدي أمه. من الذي يعني أخبره؟ هذا يعني ليس له إلا دقائق من الحياة، لكن الله سبحانه وتعالى الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هداه إلى أن يعني يعيش، وإلى أن يبحث عن هذا الثدي يتغذى منه. ابن القيم رحمه الله تعالى في كتابه بدائع الفوائد، لا ليس هذا، كتابه الثاني كتاب عظيم، نسيت اسمه، مفتاح دار السعادة، يذكر أشياء تفوق يعني الوصف. لو يعني قرأ الإنسان والله يقول هذا يعني استحيل. يذكر عن الحيوانات، يعني باب الذئب، باب الهر، باب النملة، باب كذا، كيف الله سبحانه وتعالى هداهم في هذه الدنيا، ويأتي بأمور عجيبة يعني لو تقرأها تدهش، يعني تقول سبحان الله العظيم، لم أكن أعلم هذه الأمور بالتفاصيل. كيف أن الله سبحانه وتعالى، أضرب الآن مثالا إذا حضرني، يقول مثلا الثعلب مثلا إذا رأى أن جلده وأن صوفه مثلا امتلأ بالبراغيث، فليس له سبيل الآن إلى دفع هذا الضرر. يقول ماذا يفعل؟ يبحث عن جيفة، ثم يأخذ قطعة من جلدها، يضع الجلد في فمه ويدخل بها النهر، يبحث عن النهر ثم يدخل النهر والجلد في فمه. يقول فإذا أدخل رجليه البراغيث التي تكون في الرجل تصعد، إذا أدخل فخذيه تبدأ تصعد البراغيث أكثر، إذا دخل صدره صعدت أكثر، حتى يعني يدخل شيئا من فمه فهي تصعد كلها وتركب على تلك الجلدة، فيتركها ويخرجها ويضحك. كان يضحك المهم يتركها هناك ويذهب. ذكر يعني هذا شيئا بسيطا، وإلا ذكر يعني كيف النحل، يعني كيف تفعل النمل، كذا أمور كثيرة جدا جدا. أوصيكم بهذا الكتاب القيم لتعلم يعني أن الله سبحانه وتعالى لم يخلق هكذا يعني الأمور سدا وعبثا. ويكفيكم أن النملة قالت يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم سليمان عليه السلام ضاحكا من قوله، تعجب، نملة تقول مثل الكلام وتأمر بمثل هذا الأمر وتنهاهم وتبين العلة، لا يحطمنكم، وتعذروا تقول إنه معذور وهم لا يشعرون، لأن هذا نبي، والنبي لا يقتل نملة. للحديث الصحيح نهى عن قتل النمل، وهذا يوشع بن نون قتل نملة قارصته نملة فأراد أن يحرق أمة من النمل، فأوحى الله إليه أن من أجل نملة واحدة قارصتك
تقتل أو تحرق أمة تسبح لله من أجل نملة، وأنت إذا قرصت كنملة تقتل كل النمل الموجودة هنا في البيت وفي المسجد، أقصى ما تفعل أقتل تلك النملة فقط. لماذا؟ لأنه يوجد حديث صحيح ينهى عن قتل النمل. المهم، هذه الهداية الأولى. الهداية الثانية هداية البيان والدلالة التي تكلمنا عنها، ليتميز للإنسان ويعرف أن هذا حق فيحاول أن يفعله، وأن هذا باطل فيحاول أن يجتنبه. ولهذا الله سبحانه عز وجل لا يعذب أحدا فقد عقله، لأن العقل مناط التكليف. والإنسان إذا لاحظتم حتى لو لم يكن مجنونا، لكن إذا كان صبيا قبل البلوغ فإن سب الله والعياذ بالله لا يكتب عليه. لماذا؟ لأن العقل مناط التكليف، وهذا طالما لم يبلغ فإن عقله دائما ناقص، فهو يعلم أن الله لا يسب، لكن عقله ناقص لأنه لم يبلغ بعد. ورفع القلم عن الصبي حتى يبلغ، حتى يحتلم. إذن بالعقل الإنسان يميز، يعلم أن هذا يفعل هذا لا يفعل. ما بالك الآن إذا أعطاك الله عز وجل عقلا وزادك شرعا، لأن العقل وحده لا يكفي. بعقلك ممكن تقول إن الخمر شيء طيب، عقلك يقول هذا، لكن الشرع يقول لك اجتنبوه. طيب، الهداية الثالثة هداية التوفيق والإلهام. نعم، كما قال تعالى: يضل من يشاء ويهدي من يشاء. وهذه لا تكون إلا لله عز وجل، هو الذي يضل من يشاء ويهدي من يشاء. الهداية الرابعة وهي الهداية إلى الجنة أو الهداية إلى النار والعياذ بالله. قال تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. يهديهم إلى ماذا؟ إلى الجنة. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم، بإيمانهم يهديهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. ولهذا يقولون: الحمد لله الذي هدانا لهذا. هذا الجنة ونعيمها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أهل الجنة يقولون هذا الكلام. وقال تعالى فيما يخص الهداية إلى النار والعياذ بالله: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. أعوذ بالله، فاهدوهم إلى صراط الجحيم. إذن فيه هداية من الله سبحانه وتعالى إلى الجنة، نسأل الله أن يجعلنا منهم، وفي هداية لبعض الناس إلى النار والعياذ بالله. طيب، نرجع الآن. قال: ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ولا تك بدعيا لعلك تفلح. وقبل هذا حتى لا أنسى، لما قالوا اتبع الهدى أي إلزم طريق الهدى والرشاد الذي بينه ودل عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو كما ذكرناه خير الهدى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وفي حثه رحمه الله على التمسك بالسنة إبطال لقول طائفة ضالة تسمى بالقرآنيين، الذين يقولون نحن نكتفي بالقرآن ولسنا في حاجة إلى السنة. وهذه الطائفة موجودة إلى يومنا الآن، ولهم قنوات في أمريكا وكذا، ويظهرون حتى على التلفاز يقول أنا قرآني. لماذا لا تأخذ بالسنة؟ لأن القرآن مقطوع بصحته، أما الحديث قد يكون ليس بصحيح، وقد يكون أحد ويكون كذا ويكون كذا من الشبهات التي لا تسمن ولا تغني من جوع. ونحن نقول لو كنتم فعلا قرآنيين معنى ذلك أنكم تأخذون بالقرآن، هذا هو القرآني. إذن ماذا تفعل بقوله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه؟
ما تفعل بقوله تعالى وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، ما تفعل بقوله تعالى وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. وهكذا الآيات، يعني القرآن طافح بذكر ماذا؟ الأمر بإطاعة الرسول صلى الله عليه وسلم. إذن أنت أولا تكذب على نفسك، أنت لست قرآنيا. القرآني هو الذي يلتزم بالقرآن، والقرآن كله أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، ليس فيه أطيعوا الله وحده. نعم. والله تعالى قال في القرآن واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آية الله والحكمة، آية الله القرآن والحكمة السنة. وقال وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ثم قال ولا تك بدعيا، ولا تك بدعيا. لما حدد في الشطر الأول قال تمسك بحبل الله، حدد المصدر الكتاب والسنة، تمسك بحبل الله واتبع الهدى. زاد الآن ماذا؟ التحذير من المخالفة. نعم، تقول للإنسان افعل كذا لكن احذر كذا وكذا، احذر كذا وكذا. نعم، الآن تمسك بالكتاب والسنة، قال واحذر أن تكون ممن يفعل البدع وممن يوصف بالبدعة، احذر. قال لعلك تفلح، لكي تفلح. طيب، قوله ولا تكن بدعيا، ولا تكن بدعيا، هنا يشير إلى الهوة العميقة التي سقط فيها المبتدعة جميعا لما تركوا الكتاب والسنة وظنوا أنهم يستطيعوا أن يستغنوا عنهما. بعض الناس هكذا يظن أنه يستطيع أن يستغني من غير كتاب وسنة، يستطيع أن يعبد الله عز وجل، نعم، أو أن يعيش أو كذا، وهذا كله ليس بصحيح. ومن نظر إلى عامة أهل البدع وجد أن منشأ ضلالهم هو عدم التمسك بالكتاب والسنة، إما بالاعتماد على العقول والآراء أو المنامات أو الحكايات أو غير ذلك مما جعله أهل الأهواء مصدرا لهم في الاستدلال. وأريد أن أقول شيئا فيما يخص البدعة لتعلم أن أصل هذه الكلمة من الاختراع. البدعة أصلها في اللغة من الاختراع، وهو الشيء الذي يحدث من غير مثال سابق. إذا حدث شيء ولم يسبق أن مثله حدث نقول هذه بدعة. ولهذا قال الله عز وجل بديع السماوات والأرض، بديع، لأن السماوات والأرض بدعة بالنسبة لماذا؟ لأنه لم يسبق أن الله تعالى خلق السماوات والأرض، ليس هناك مثال لها، فلما خلقهما قال بديع السماوات والأرض. فلهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام، قال الله تعالى قال عنه قل ما كنت بدعا من الرسل، ما كنت بدعا من الرسل، يعني لست أولا من يبعث إلى الأرض. لماذا؟ إذن فيه من سبقني، لأن البدعة أن يأتي شيء لم يسبق إليه، نقول هذا شيء مبتدع، هذا شيء مبتدع. وقال العلامة الفاضل أبو بكر محمد بن الوليد الطرطوشي رحمه الله تعالى، نعم، في كتابه الحوادث البدع، كتاب مشهور جدا وعظيم عظيم النفع، قال وهذا الاسم البدعة يدخل فيها هذا الاسم ما تخترعه القلوب وما تنطق به الألسنة وما تفعله الجوارح. إذن البدعة تارة تكون بماذا؟ تكون بدعة قلبية، أنت تعتقد شيئا، مثلا أنا أعتقد بقلبي أن الله سبحانه وتعالى مثلا في كل مكان، أن الله تعالى موجود في كل مكان، هو معنا في المسجد وفي استغفر الله في بيت الخالة وفي كل مكان. هذه بدعة قلبية. تارة تكون باللسان بأن تقول مثلا إن الله في كذا، إن الله ليس له مثلا يد. أو تارة تكون بالأعمال بأن تصلي مثلا صلاة غير مشروعة، تزيد في الصلاة أو تنقص أو نعم من غير أن يكون لك مستند، وهذه تسمى بدعة. إذن البدعة أريد أن أقول كما تكون في القلب تكون أيضا في اللسان وتكون أيضا بالجوارح. قال المؤلف وأراد بقوله لا تكن بدعيا أي لا تكن
ممن اعتقد اعتقاد أهل البدع في أصول الدين من 72 فرقة، فإنها في النار كما أخبر بذلك النبي المختار. ومنهم الخوارج. الإنسان يحذر أن يكون من الخوارج في اعتقادهم وفي سلوكهم، وأن يعني يرى رأيهم. والخوارج منتشرون بكثرة في زماننا هذا، خوارج منتشرون بكثرة في زماننا هذا. ولا يخفى عليكم ما فعل داعش وما أدراكم ما داعش. ويكفي في بطلان هذه الفرقة لو سئلتم قال ما الدليل على أن داعش على باطل؟ داعش عندها عالم لا إله إلا الله محمد رسول الله وتريد الخلافة الإسلامية، فكيف أنتم يعني لا توافقون؟ نقول قال النبي صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء، العلماء هم ورثة الأنبياء، وهؤلاء كلهم داعش جهال وليس معهم ولا عالم واحد. هذا شيء مستغرب، ولا عالم واحد، وعندنا مئات من كبار العلماء ولا واحد وافقهم. لو وافقهم واحد عالم واحد نقول الحمد لله ممكن على الحق لأن عندهم العالم الفلاني، لكن كل العلماء اتفقوا على تضليلهم ولا أنهم على ضلال وأنهم يعني على منكر وأنهم يقتلون الأبرياء وأنهم يسفكون الدماء ويفعلون ما الله تعالى سبحانه وتعالى به عليم. ولتعلموا أن شرهم أكثر وأعظم من الخير الذي يزعمون أنهم يأتون به. هم لم يأتوا بأي خير لكن يزعمون. ثم من أغرب ما في هذه الفرقة أن الناس استيقظوا يوما فوجدوا أحدا يحكمهم، فإذا سألت من هو لا أحد يدري. والله تعالى يقول عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه من أنفسكم، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه. وجعفر لما ذهب إلى النجاشي قال نعرفه، هو منا ومن عائلتنا ومن نعرف نسبه. فأنت تصبح مثل في الجزائر، غدا نستيقظ نجد أحدا ما أدري وين في بوعرفة أو في كذا قال خلافة إسلامية. من أنت؟ لا أحد يعرفه، وإن كان شكله أنه رافضي خبيث شكله، لكن لا أحد يعرف من هذا الإنسان، من الذي زكاه، من الذي دفعه إلى الساحة، من الذي وراءه. ولو رأيته على الإنترنت دون لحية لعلمت أن أمره يعني مشكوك وعنده بلاغ هكذا يعني كبيرة. انظر في الإنترنت على جوجل اكتب اسمه، اكتب واسمه بغدادي انظر يعني وجهه لا يعجب والعياذ بالله. المهم الخوارج يريدون ماذا؟ يزعمون أنهم يريدوا الخلافة الإسلامية. من منا لا يحب الخلافة؟ لكن الخلافة يعطيك الله عز وجل إياها إذا أطعته. نعم، فالخلافة كثمرة يعطيك الله سبحانه وتعالى إياها إذا عبدته. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منكم لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. هذا وعد. لكن يعبدونني ولا يشركون بي شيئا. أقول بدعة الخوارج عظيمة جدا ومنتشرة جدا، وصحت في الخوارج في ذم الخوارج أحاديث كثيرة جدا. قال النبي صلى الله عليه وسلم هم كلاب النار، والحديث صحيح. وقال شر الخلق والخالقة، حديث صحيح. وقال شر خالقة تحت آدم السماء، حديث صحيح. وقال لئن أدركتهم لأقتلنهم قتل عاد، وهو حديث صحيح. وفي رواية قتل ثمود، وهو حديث صحيح. وقال إذا أدركتموهم فاقتلوهم، وهو حديث صحيح. قال لمن قتله أجر، قال ومن قتلوه فهو في الجنة. والأحاديث كلها التي ذكرتها صحيحة. من سماتهم كيف تعرفهم؟ يحبون أن يتكلموا عن الحاكم كثيرا،
يقولون فيه كذا ويسرق الأموال ويفعل كذا ويعطي للعائلة ويظلم وكذا وكذا وكذا، وهذا ممكن صح، ممكن الحاكم فيه كل هذه الأمور أو أكثر، لكن الحاكم تنصحه إذا استطعت. والآن موجود على مستوى مراكز الشرطة وجود علبة تكتب فيها مباشرة إلى رئيس الدولة، أنت اكتب يا كذا لماذا تسرق الأموال ولماذا تعطي إلى أخيك أو تعطي إلى عمك تعطي إلى كذا أمام الله سبحانه وتعالى تكون قد بلغت أولا. ثانيا لست أنت المسؤول عن هذا، أنت الله تعالى إذا مت يوم القيامة لا يقول لك يا فلان تعالى أخبرني عن الحاكم ماذا كان يفعل، ماذا سارق، ماذا كان، لا، يقول لك أخبرني عنك، كنت تصلي في الوقت، هل زكيت، هل صليت، هل فعلت كذا لزوجتك، هل لبستها الجلباب، هل كذا. نعم، لا يسألك عن الحاكم أبدا، إنما الحاكم يسأله عنك، هذا هو الميزة. الحاكم يسأل الله عنك، قل له فلان لم يكن له بيت، هل أعطيته بيتا، كنت تعطي لي فلان وفلان لم تعطي لي هذا، فلان كان دون شغل هل وكذا. لكن الحمد لله نحن لا يسألون الله عن الحكام، إنما يسأل الحكام عنا. فيه طائفة في الخوارج أنفسهم طوائف، الأزارقة والقعدية والنجدات من أخبث وأصعب الفرق القعدية، وبعضهم يقول القعدية. لماذا سموا كذلك؟ لأنه يقعد في المقهى ويكلمك عن الحاكم ويحرضك على أن تخرج عليه لتقاتله، لكن هو لا يفعل، هو يبقى في بيته مع أولاده مثل ما فعل أحدهم معروف عندكم، يقول الجهاد في سوريا، وذهب هو وعائلته إلى إنجلترا، بدأ هناك يتنزه وكذا، فأمسكوه الناس ضربوه وادخلوه السجن ودخل السجن، معروف هذا عندكم، داعي معروف. المهم القعدية يؤلبك نعم على الحاكم ويجعلك تريد أن تثور، ثم هو يبقى في مكانه. فيعلم رحمك الله أن الخروج على الحاكم كما يكون بالسلاح يكون باللسان. حتى تقول فلان من خوارج ليس معناه دائما معه سلاح، لا، معه لسان يحرض على ماذا؟ على الفوضى والخروج على الحاكم والمظاهرات وعلى كذا وعلى كذا. وقال العلماء لا يكون أبدا خروج على الحاكم إلا وكان مسبوقا بخروج باللسان. لو نجلس نحن لا نتكلم في الحاكم لا يكون هناك خروج، لكن إذا جلسنا وبدأنا نتكلم فيه ماذا؟ نتأثر، الإنسان يسخن وكذا ويروح يشتري سلاح أو كذا وكذا ويخرج. إذا دائما الكلام هو ماذا؟ هو السبب. قال كبدعة الخوارج، قال والمرجئة. المرجئ أرجأ، الفعل بالعربية أرجأ أي أخر. قال تعالى وآخرون مرجون لأمر الله، مرجون مؤخرون. الثلاثة الذين تخلفوا عن غزوة تبوك، كعب بن مالك وهلال بن أمية والثالث، قال الله عز وجل وعلى الثلاثة الذين خلفوا. بعضهم يظن خلفوا يعني تخلفوا عن الجهاد، أبدا، خلفوا الله تعالى أخر الحكم فيهم، وبقي النبي عليه الصلاة والسلام زها شهر وهو ينتظر هل نزلت توبتهم أم لم تنزل. خلفوا على الثلاثة الذين خلفوا يعني أخر حكم الله تعالى فيهم، هذا هو. إذن قال تعالى وآخر مرجون يعني يؤخرون. الإرجاء معناه في التعريف، لما تعرف أنت الإيمان، إنسان يقول لك ما الإيمان؟ عرف لي الإيمان عند أهل السنة والجماعة، تقول اعتقاد بالجنان، قول باللسان، عمل بالأركان. هذا يزيد وينقص، هذا تعريف أهل السنة والجماعة للإيمان. المرجئ ماذا يقول إما الإيمان هو شيء على مستوى القلب فقط، يقول تصدق بالقلب كما تقول الأشاعرة، أو يقول تؤمن يعني تعلم بأن الله موجود كما يقول الجهمية. إذا كان تعريفك للإيمان على مستوى القلب فقط أو القلب واللسان، تقول هو اعتقاد بالجنان وقول باللسان، ولا توظف الأعمال، ليس فيه أعمال
يسمى مرجئا. إذن المرجئ أخر، ماذا أخر؟ أخر الأعمال، لم يذكرها في مسمى الإيمان. الإيمان قلب لسان أعمال، ويقول ما كاش الأعمال، كاين قلب فقط أو قلب ولسان. إذن هذا نقول عنه مرجئ. والآن فيه تكفيريون وخوارج وجهال من أعظم خلق الله عز وجل جهلا، يتهمون بعض كبار العلماء كالشيخ الألباني وغيره بالإرجاء، يقولون فلان الشيخ الألباني مرجئ. الشيخ الألباني رحمه الله لماذا لم تقل له هذه الكلمة لما كان حيا؟ لأنك تعلم أنك لا تستطيع يعني أن تبقى معه دقيقة واحدة وأنت تتناقش معه، لأن لما الرجل مات بعض الجهال والضلال يقولون مرجئ عن الشيخ الألباني. ولهذا قال الشيخ بن عثيمين رحمه الله تعالى جملة مشهورة جدا، قال من قال إن الشيخ الألباني عليه رحمة الله مرجئ يعني يقول الإيمان في القلب فقط أو القلب واللسان، قال فهو إما أنه لا يعرف الإرجاء، لا يعرف ما معنى الإرجاء، إذن هذا مسكين، أو لا يعرف من هو الشيخ الألباني. نعم، من قال إن الشيخ الألباني مرجئ إما أنه لا يعرف ما معنى الإرجاء أو لا يعرف من هو الشيخ الألباني. ونزيد شيئا أقول أو لا يعرف الاثنين، لا يعرف الشيخ الألباني ولا يعرف الإرجاء، لا يعرفهم الاثنين. نعم. قالوا القدرية، بدعة القدرية، قدرية أتباع معبد الجهني. إذا قلت فلان قدري ما معناه؟ معنى ينفي القدر. نحن نعلم أن الله سبحانه وتعالى قبل خلق السماوات والأرض كتب كل شيء في اللوح المحفوظ. يجي إنسان يقول لا ليس مكتوبا، نحن لما نعمل ثم الله سبحانه وتعالى يكتب، بل الله تعالى لا يعلم ما يحدث حتى يحدث. أعوذ بالله. قدرية قالوا الأمر إن الأمر أنف. إذن القدر ينفي ماذا؟ ينفي القدر، يقول كل ما نفعله نحن الذي فعلناه، ليس مكتوبا في اللوح المحفوظ. بدعة القدرية. قال وبدعة الروافض. وما أدراكم الروافض الذين رفضوا خلافة أبي بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما، وهم ما الآن يسمون بالشيعة، لكن صحيح أنهم روافض، لأن الشيعة ممكن أنت وأنا من الشيعة، كما يقول الشيخ ربيع حفظه الله تعالى، يقول نحن الشيعة. لماذا؟ تشيع رسول الله وتحبه وتحب عائلته، أنت شيعي. لكن هؤلاء الآن في إيران والعراق روافض، يرفض، يقول له أبو بكر يقول لك عليه لعنة الله، عمر عليه لعنة الله، وكذا طواغيت صنم قريش وكذا والعياذ بالله، يسموا روافض لأنهم يرفضون. وبعضهم من الجهال معنا ممن يعيش معنا وكذا، والذين لم يدرسوا الدين ولم يتفقهوا يتكلمون بالأهواء، ويقول هؤلاء إخواننا، والخميني أخونا كان يريد الإسلام ويريد كذا. اتق الله سبحانه وتعالى، اتق الله سبحانه وتعالى. خميني من كبار العلماء من قال عنه أنه كافر، من كبار العلماء، لأنه قال اقرأوا الكتاب، وأنا قرأته، يسمى الحكومة الإسلامية للخميني، الحكومة الإسلامية، صفحة 14 و 15، يقول وإن لأئمتنا درجة لم يبلغها ملك مقرب ولا نبي مرسل. والله العظيم قرأتها بعيني، كلام الخميني، طبعة إيرانية، ممكن تقول طبعناه في البلاد هنا، لا، طبعة إيرانية. إن لأئمتنا درجة لم يبلغها نبي مرسل ولا ملك مقرب. قل وإن لبعض أئمتنا تصرفا في الكون، تصرف في الكون، يمطر المطر ويعني ينزل الثلج وهكذا، والعياذ بالله. هذا من طوام الخميني، وقال أكثر من هذا، وفعل أمورا أستحي أن أذكرها في هذا المكان. المهم الروافض والعياذ بالله يسبون الصحابة، بل يكفرون عامة الصحابة، ويطعنون في أمنا عائشة رضي الله تعالى المطهرة، كما قال تعالى أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم، والذي تولى كبرهم منهم له عذاب عظيم. يقول الله سبحانه وتعالى، تقول له شوف قال الله سبحانه وتعالى إنها مطهرة، يقول لك لا، يقول لك هذا القرآن محرف. أحد كبارهم
طبرسي كتب كتابا أسماه فصل الخطاب في بيان تحريف كتاب رب الأرباب. فصل الخطاب خلاص انتهى الآن كلام في بيان تحريف كتاب رب الأرباب كتاب القرآن، وبين لكم أنه محرف. هكذا يقول خبيثهم هذا من كبار علمائهم. إذا القرآن محرف، إذا القرآن محرف، صحابة كفروا، الرسول عليه الصلاة والسلام زوجته زانت، الله تعالى يقولون فيه أشياء عظيمة جدا. إذا ما هذا الدين هذا؟ فهم في الحقيقة ليس لهم علاقة بالدين أبدا، هم فرس عباد النار، إنما اختفوا وراء الإسلام فقط، وإلا ليس عندهم دين. ولو ترى كيف يصلون فقط، فيه على الانترنت مقطع فيديو لخبيثهم الكبير تاع لبنان، شكون ذكرني واسمه، حسن نصر اللات. تنظر في الفيديو، انظر كيف يصلي، كيف يقرأ الفاتحة، ليس فقط كيف يصلي، لا يحفظها ويخلط فيها ويبدأ بالآخر ويروح الأول ثم ينشد. أعوذ بالله. قلت الروافض نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعني يكفينا شرهم، ولكن الشيء الذي يعني يجعل الإنسان يتحسر أنهم الآن لهم نشاط كبير في الجزائر والعياذ بالله، ومع الأسف موجودون تقريبا في كل مكان، في باتنا وفي قسنطينة وفي تبسة وفي كذا، وينشرون الدعوة. يعني حتى إن امرأة قبل شهر فقط، قبل شهر أحدثكم هذا، كان الإمام في المسجد يدرس الدرس قبل الخطبة، فلما أراد أن يقوم ليرقى المنبر قامت امرأة من السدة إذا تنظر إليه وينظر، قامت وأتت إلى يعني نزلت إلى عند الإمام وقالت أمام الناس كلهم إن أبا بكر كافر وعمر كافر وكذا، وبدأت تطعن في الصحابة وتسب فيهم. أخذوها وطلبوا من الشرطة، أتوا أخذوها إلى وكيل الجمهورية، قالت عند وكيل الجمهورية، قالت إذا أطلقتموني والله سأقول هذا الكلام حتى أموت. المهم الآن يعني غسلوا لها عقلها ومخها، أصبحت تقول هذا الكلام. الآن موجود يعني في كل مكان، ينشرون السم هذا. فأنت لابد أن تحرص على أن تعلم محيطك وأولادك وإخوانك حب الصحابة رضي الله تعالى عنهم، كيف يعظمون أبا بكر وعمر والصحابة كلهم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا ذكر أصحابي فأمسك، وقال قال من سب أصحابي فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، صححه الشيخ الألباني. من سب أصحابي فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. وهم الروافض يتقربون إلى الله بسب الصحابة، يجلسون ويسبون الصحابة ويقول، فضلا عن إن أكثرهم زونات والعياذ بالله. لماذا؟ لأنهم يجيزون زواج المتعة. تعال يا فلانة نتزوج 5 دقائق، تعال يا فلانة نتزوج ربع ساعة، تعالي نتزوج 5 ليالي مثلا. وأقول هذا الذي يفعلونه، وهو منتشر في إيران وفي العراق. وأخبرني أحد ذهب إلى هناك، قال لي هناك تمشي في الشارع توجد مثل عندنا مثلا فيعطونا أجنس دو فواياج، وكالة سفر، مكتوب وكالة متعة، تدخل تجد فتيات جليسات والعياذ بالله، تختار. فإذا لم ترضى أتاك صاحب المحل بكتاب سمي احنا ألبوم فيه صور الداخل، هذه تقول مثلا هذه موجود رقم الهاتف، يكلم وليها تعالى يعني تزوج بنتك ساعة، فيأتي فرحان، نعم يأتي ويأتي بها من البيت، تعالي تتزوجي ساعة يا بنتي ما شاء الله، وزوج المتعة وربي سبحانه راضي عنا وكذا. أعوذ بالله. هذا عقاب من عند من؟ من عند الله العلي العظيم. لماذا؟ الجزاء من جنس العمل. اتهموا عائشة الصديقة بنت الصديق فعاقبهم الله عز وجل في أعراضهم، ابتلوا في أعراضهم. ما من رافض إلا ويقدم بنته أو أخته أو
ممكن حتى زوجته للزنا والعياذ بالله. عقاب عام. الله عز وجل انتقم لعائشة رضي الله تعالى عنها وجعلهم يقدمون بناتهم والعياذ بالله. قال والجهمية والمعتزلة. نعم، والجهمية والمعتزلة باختصار لأننا سنتوقفون إن شاء الله تعالى. والجهمية والمعتزلة، الجهمية أصحاب جهم بن صفوان الذي كان ينفي الصفات، يقول إن الله لم يتكلم ولم ينزل ولم كذا، ينفي الصفات والعياذ بالله. أخذ هذا عن الجعد بن درهم الذي هو نفسه أخذ هذا عن سمان ابن طالوت الذي نفسه أخذ هذا عن لبيد الأعصم الذي سحر النبي صلى الله عليه وسلم. والجعد هذا بن درهم ذبحه أحد الخلفاء يوم العيد كما هو لا يخفى عليكم. فالعقيدة الجهمية يقول فلان جهمي، يعني ينفي الصفات. يقول الله تعالى له يدان، لا أعوذ بالله. الله سبحانه وتعالى له عينان، أعوذ بالله. الله تعالى ينزل يضحك كذا، أعوذ بالله. يقول لك هذا كله إذن ينفي الصفات. قال المعتزلة أفراخ الجهمية كما يقولون. المعتزلة يثبتون الأسماء فقط وينفون الصفات. تقول له الله سبحانه وتعالى له قدرة، يقول لك لا. له سمع، لا. له بصر، لا. الله تعالى سامع، يقول لك عليم حكيم. إذن الأسماء فقط. نعم، لكن الصفة، القدرة، السمع، البصر، الضحك، العاجب، النزول، كله لا يوجد فقط الأسماء. ما هذا الدين هذا؟ ما هذا الدين؟ وينفون رؤية الله تعالى يوم القيامة، ويقول القرآن مخلوق، ويقولون قوام يعني لا نذكرها الآن. إن شاء الله تعالى هذا باختصار يعني البيت الأول بإذن الله تعالى، ونكتفي بهذا القدر بإذن الله سبحانه وتعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. إذا كانت عندكم أسئلة في الموضوع في العقيدة تفضلوا.